طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فيديو جديد، وفيديو النهاردة هنتكلم عن ازاي تعمل سلو موشن او حركة بطيئة في التيك توك ومن التيك توك نفسه. تمام. طيب اول حاجة كده نخش على التيك توك. طيب يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو كده لايك للفيديو وتعليق منك حلو واشتراك لو انت مش مشترك في القناة، تقدير كده. تمام. تعال اقول لك ازاي تعمل اكسبلور او ان انت تعمل حركة بطيئة على تيك توك. اول حاجة كده نخش على التيك توك، على الصفحة اللي انت عايز تنزل عليها الفيديو اللي هتعمل عليه سلو موشن او فيديو كده، وهتبدأ تدوس على علامة الزائد ان انت هتنشئ فيديو كده، وهنا هتبدأ تصور الفيديو. مثلا انا هبدأ اصور فيديو. طب اول حاجة كده هندوس على كلمة السرعة، كلمة السرعة اللي هي دي كده، وهتبدأ تختار هنا. مثلا انت لو هتسجل حركة نص بطيء وحركة سريعة، فانا افضل ان انت مثلا تسجل حتة سريعة كده، مثلا كده حتة سريعة كده. انت هتعمل سلو موشن، يعني انت لو لاحظت اهو كده انت بتعمل سلو موشن على 5 و0، يعني انت بتختار اللي هي دي. بصوا يا جدعان، اول حاجة سريعة وبعد كده بطيئة، شوفوا. طبعا على حسب الخبرة بتاعتك في السلو موشن، انت واحدة واحدة بتتعلم على حركة او ان انت بتعمل حركة مميزة في السلو موشن وكده، فهي هتظبط معاك لو انت هتعمل حركة مميزة وكده. تمام. طيب انا كده هكمل، يعني انا عملت حتتين. مثلا انت عايز الفيديو كله يبقى سلو موشن او عايز الفيديو كله يبقى حركة بطيئة، هتبدأ تخليها على اللي هي 5 ناقص 0 باين على ما اعتقد دي يا جدعان، وهتبدأ تسجل الفيديو كده كله. بس انا سجلت في الاول حتة سريعة وبعد كده كملت بالسلو موشن حتة بطيئة. طبعا انا هكمله كده سلو موشن، يعني انا هكمله كده حتة بطيئة. وطبعا برضو يا جدعان الحركات دي او الفلتر ده او السلو موشن ده، معلش، فهو برضو الناس اللي بالايفون بيستخدموا الحاجة دي، فهو الميزة في الكاميرا. تمام. وبس ده الفيديو النهاردة، اتمنى منك لايك وتعليق منك حلو، واحلى مسا عليك.